السلام عليكم البنات، لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. نتوما كتشوفوا هذا الفيديو، فيديو جديد، نهار جديد. انا فرحانة بزاف، الحمد لله والشكر لله. دخلوا عندي متتبعين جداد يا البنات، مرحبا والف مرحبا. اللي دخلت عندي مرحبا والف مرحبا. الدار دار، قناة قناتك اختي. والله شرفتوني وحق الله شرفتوني بزاف، نورتوني وفرحتوني. نتمنى يكون فعل خير، نتمنى هاد القناة تطلع. والله ما كرهتش شي قناة كبيرة تدعمني، والدعم هو الله وحده ولا شريك له. ربي الا كان بغى لك شي حاجة كن فيكون. والحمد لله والشكر لله. غير ندخلوا عندي بزاف متتبعين، والله الا فرحتوني. تعجبوني ديك التعاليق ديال المتتبعين جداد. اما المتتبعين القدام راه الدار داركم، مرحبا بكم. نتوما موالين الدار. المهم البنات، بزاف الاسئلة طرحوه عليا في الفيديو اللي كنت حطيت في جولة في منزلي. نحط لكم شي تعليق هنايا. البنات سولوني فين كاريه اختي وشحال كاريه والمدينة اللي فين كاريه. مرحبا بكم، والله يا ودي فرحها. من شتوني يا اختي، مرحبا بكم. وهذا انايا في الصخيرات اللي قريب بوزنيقه، قريب بوزنيقو كاين عين عتيق وتماره والصخيرات. كاين الرباط، هانتو كاين الرباط وتماره وعين عتيق والصخيرات عند بوزنيقه. حنا جينا في الصخيرات. والثمن 27350 درهم للشهر. وعاد ال syndic والموضوع، موضوع هنا تيجي رخيص صراحة. شوف السطح تبارك الله كبير، والدار اهم كما قلت لكم. شوفوا الدار تكون مشمشه يا اختي. انا راه كي كاريه وجربت الاف ديال الديور. حنا راه كنا ساكنين في تيفلت، جربنا الديور يا اختي تكونوا ما مشمشينش، صعيبة صعيبة بزاف. وسبحان الله الشمس راه كتعطي للدار طاقة ايجابية، وحق الغير ملي كتشوفيها هكا في الدار تعطي الطاقة الايجابية، وكتكون الدار منورة. الله يرزقنا يا ربي اللي باقي كاري، الله يرزقنا نديرو دارنا حتى حنايا ان شاء الله. ما درناش هنا نديروها ان شاء الله في الجنة يا ربي، علاش لا. الحمد لله والشكر لله، حنا حامدين الله وشاكرين، وحنا قادرين بالكرة تيحن مولانا. وهذا السطح كما قلت لكم كبير. انا راه كنشر في البالكون ديالي، دابا نوريه لكم. البالكون اللي في البيت، بيت الكلاس. انا ما دايرهش بيت النعاس، كذب عليك. حنا كنعسو في الارض. انا وسي خليتها في العروبية، المتتبعين جداد حكا. انا كنت ساكنة في العروبية، سكنت عا في العروبية. ايوا نظرنا الورثة وهادي وصافي. سكنت عاوتاني عام في دارنا، ديبانينا داك العام ساكنة والدي الله يخلي ليا والدي، ديبانينا داك العام عندهم بما يقراو الدراري. راكم عارفين المدارس شوية خصك دغيا تزربي. المهم قرينا الدراري داك العام في دارنا. صافي مسالة العام جينا هنا الصخيرات، قلبنا على الكرا، وهاد الدار كانت مكتبه لينا والحمد لله. ان شاء الله ان شاء الله حتى حنا نديرو دارنا. مرحبا بكم، والله محتاجه الدعم ديالكم، محتاجه والله. مرحبا بكم. انا ما لقيت ما نقول، انا فرحانة وحق الله. انا فرحت. شوف الشميشه يا اختي، راه كنت نخمل، راه باقا تنخمل. بغينا زعما نقيو هكا، نصبنا فريشنا باش يكون عندنا العام نقي، يدوز العام نقي. هادشي اللي قال لي راسي اختي، حنا ما كنحتفلوش والله. الدراري قالوا لي دير لنا ماما كيكة، قلت لهم ماشي دابا، تيدوز راس العام حنا غنصوموا ان شاء الله. ياك نهار الاربعاء راس العام حنا ان شاء الله صايمين. با جا عندي اليوم، هذا الشيء اليوم با جا عندي مسكين، جا عنده شي غرض هنايا في الصخيرات. جا عندي شاف الدراري مغوفلين هما يديهم الحلاق، صافي لصق فيهم مصطفى. وهاد البنات حييت البيرو صراحة كان مزاحمني، حتى الدراري تيبغيو يلعبوا مساكن في بيتهم. انا ضحيت بيت النعاس ديالي اختي، انا بيت الكلاس نبات نعس فيه وناكل فيه ونتفرج فيه، ماشي مشكل. اما الدراري كبروا عاوتاني ودرت لهم ساكن ديك السديدره تيحن الله، نشري لهم الناموسيات ديالهم. شوفي فين دايرة ال PC، كندير لي واحد الطابله كبيرة، دايرة لي مجر ودايره لي واحد العود، ولكن ما جاش اختي مزاحم. درتو تما على بالكم فين كنشر الحاجة اللي ما مزروباش عليها كنشرها هنا، الحاجة اللي بغات تنشف دغيا كنشرها فوق السطح. السطح راه تبارك الله كبير.